العالم الكل يعيش أزمة صحية صنفتها المنظمة العالمية للصحة بالوباء العالمي une pandémie اللي تسبب فيها فيروس من فيروسات كورونا. الكورونا فيروس هي عائلة كبيرة متاع فيروسات تتسبب في أمراض في الجهاز التنفسي عند الإنسان. كوفيد 19 هو مرض جديد معدي تسبب فيه آخر كورونا فيروس وقع اكتشافه. الفيروس هذا كان ماهوش معروف قبل ما يظهر في الصين في ديسمبر 2019. أهم الأعراض اللي يتسبب فيها كوفيد 19 هي السخانة، الفشلة، الكحة الشايحة، أوجاع المفاصل، الأنف اللي يسيل ولا المسدود، دي دياغي، نقص في الشهية ومشاكل في التنفس. فما شكون حالته تزيد تتعكر ويستحق أكسجين وإلا إنعاش، كيما فما شكون وبرشا زاده نحكيو على 80% تقريبا اللي يمرضوا وما يستحقوش ان تريتمون سبيسيال. المرض هذا ياخذ وقته ويمشي على روحه، نعاونوه بالباراسيتامول وبالراحه. الكبار في العمر والعباد اللي عندهم امراض مزمنه هما اللي نخاف عليهم اكثر خاطر حالتهم تنجم تتعكر برشا. الانسان هو اللي يتسبب في انتشار الفيروس هذا في العالم الكل، خاطر الفيروس ما يتعدى كان من انسان لانسان عن طريق الكحه او العطسه، يتعدى زاده عن طريق اللمس كيف نسلموا على شخص حامل للفيروس ونمسوا الحاجة اللي هو مسها، ومن بعد نحطوا يدينا في وجهنا عينينا ولا الأنف متاعنا قبل ما نغسلوا يدينا تصير العدوى زادة. هذيك علاش لازمنا نبعدوا على بعضنا على الأقل مترو ولا مترو ونص. وكيف باش نعطسوا ولا نكحوا نستعملوا ان بابي مشواغ وبعد نطيشوه مباشرة في البوبيل. نجموا نغطيو زاد الأنف والفم بالمرفق متاعنا. أهم حاجة نعملوها هي المواظبة على غسل اليدين بالماء والصابون لمدة 20 ثانية على الأقل، ولا زادا نجموا نعقموهم بالجيل هيدرو الكوليك اللي نلقاو فيه 65% الكول. بعد انتشار الفيروس بصفة مهولة في العالم الكل تم الاتفاق على حل وحيد واللي هو ملازمة المنازل، اللي نجم يخدم اديستانس، يخدم في دارو، ينقص الكونتاكت بين الاشخاص، وهكا نكسروا الشين وما نخليوش الفرصة للفيروس باش ينتشر. كي نقولوا نشدوا ديارنا معناها زادا ما نمشيوش نطلوا على والدينا، خاصة اذا هما كبار في السن، يكفي نسألوا عليهم بالتليفون، واذا يستحقوا اي حاجة نحطوها قدام باب الدار ونمشي. كانت لزينا وخرجنا باش نخدموا ولا باش نقضيو لازمنا نردوا بالنا على ليجين نتاعنا كيف نروحوا للدار. قدام باب الدار نحطوا منشفة كبيرة بالجافيل نمسحوا فيها أحذيتنا ونخليوها لبرا. كي ندخلوا من الشارع نحيو حوايجنا الكل ونحطوهم في الشمس، وبالطبيعة نغسلوا يدينا بالكدا. كل حاجة ندخلوها للدار لازم نعقموها ونمسحوها بالجافيل. نعملوا منشفة صغيرة وفشفاشة فيها 9 دوزات ماء ودوزة جافيل، وننظفوا بيها كل حاجة تدخل من الشارع من غير ما ننساو الفلوس والمفاتح، البورتابل، تيليكوموند، والخبز نعقموه كي نحطوه في الفور قبل ما ناكلوه. مرتين في النهار على الاقل. نعملوا دوره على كوب البيبان متاع الدار الكل بالفشفاشه والمنشفه الصغيره. لي بريز زاده وباب الفريجيدات نركزوا على لي تواليت، لي روبيني، شاز دو، لي سيرفاس اللي نجموا نمسوهم برشا مرات في النهار. التنظيف والتعقيم يكفي بالجافيل مع الماء، نردوا بالنا نخلطوا الجافيل مع اي محلول اخر، الكول او خل او غيره، لانه تصير فيهم اون رياكسيون شيميك وتخرج غازات سامه. الجافيل عمره ما يتخلط مع حتى برودوي اخر. بالنسبه للي يحب يحمي روحه ويلبس لي غون لازم يرد باله اكثر، خاطر لي فيروس يعيشوا اكثر على لي غون من يدين الانسان. نلبسوهم وقت الحاجه، نعسوا على رواحنا باش ما نمسوش بيهم الحاجات اخرى خاصه الوجه، ولازم نعرفوا كيفاش نحيوهم. اما ديما يقعد غسلين اليدين باستمرار خير برشا، وقتها نكونوا متاكدين اللي قضينا على الفيروس. حاجه اخرى زاده لازم نحميو بها رواحنا هي البافيت ولا الماسك. نغسلوا يدينا بالكدا قبل ما نلبسوه وبعد ما عادش نمسوه، ونبدلوه كل 4 ساعات، خاصه وقت اللي لازمنا نتلهاو بانسان مريض باش نجموا نقربوا منه، ولكن نحسوا رواحنا عندنا نزله برد ولا اعراض نجم تكون من اعراض الكوفيد 19. كيف باش نحيو الماسك ما نمسوهش من قدام، نحيوه من التالي، نحطوه في ساشي بوبيل ونسكروا عليه، ونغسلوا يدينا بالكدا كالعاده بالماء والصابون ولا بالجيل هيدرو الكولي. اللي عنده حيوان في الدار ما يستغناش عليه ويحطوه في الشارع. الحيوانات الاليفه كيما الكلاب والقطاطس ما يمثلوا حتى خطر، بالعكس لازمنا نخافوا عليهم وما نخافوش منهم، هما في حاجه لينا ويمثلوا اون سورس دو بونور، خاصه في الفتره هذه لا بيريود دو كونفينمون ولا فترة الحجر الصحي. لازمنا نعرفوا كيفاش نستغلوها وناخدوا منها الإيجابيات. أول حاجة ولا عنا أكثر وقت باش ننظموا نهارنا ونعملوا الحاجات اللي ما كناش نجموا نعملوهم بالريتم دو في تاعنا. نجموا نخدموا، نقراو، نطالعوا، نتفرجوا في التيلي، وخاصة نطيبوا أكلات صحية ونكسروا من الخضروات والفيتامين سي باش ما نحسوش بأن ديزيكيليبر في حياتنا. نحاولوا ما نسهروش ونفيقوا في نفس الوقت نتاع العادة. نحضروا فطور الصباح اللي لازم يكون صحي وغني بالفيتامينات. نتلهوا برواحنا
العادة نغيروا ملابسنا، نبداو نخدموا كأننا في مكان عملنا بالضبط. بعد ما نكملوا الخدمة نجموا نعملوا سبور. فما بلوزيور كوتش عاملين دي فيديو نجموا نتبعوهم، نص ساعة تكفي للكبار وسويعة باهية للصغيرات. اللي عنده أطفال ينجم يلعبوا معاهم ويعملوا ديزاكتيفيتي مع بعضهم، يستغل الوقت باش يغمرهم بحبه وحنانه. كان حسيت روحك عندك أعراض من اللي حكينا عليهم كيما سخانة ولا كحة شايحة ولا الفشلة، كلم الأرقام اللي حطتهم وزارة الصحة على ذمتنا ووصف لهم حالتك. رد بالك تمشي لليورجانس ولا لأي مستشفى، حاول تتحصل على أي طبيب بالتليفون وهو يقولك شنو تعمل. بالنسبة للدويات أبار الباراسيتامول ما تاخو حتى واحد من غير استشارة الطبيب، حتى وكان سمعت عليه في التلفزة اللي استعملوه باش يداويو بيه كوفيد 19. لي زانتي انفلاماتوار ممنوع نستعملوهم في الحالات هذه. بالتجربة فاقوا اللي العباد اللي استعملت لي زانتي انفلاماتوار حالتهم زادت تعكرت. لي زانتيبيوتيك زادا ما عندهم حتى دخل، خاطر نحكيو على فيروس مش بكتيري. اليوم الكوفيد 19 هو رسالة من الله لاختبار صبرنا وقوتنا وقت الشدائد اللي باش تخرج منه بعد التجربة هذه، يا إما باش يغير حياتك للأفضل أو للأسوأ، انت اللي تختار.